السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم اعزائي المتابعين. اليوم رح اقدم لكم اقوى وصفة للكحة للسعلة خصوصي عند الاطفال فصل الشتاء بمكون واحد اللي هو بذر كتان. هذا هو الشكل، ناخذ من عند العطار. ان شاء الله تكون واضحة الصورة عندكم. نحتاج من هالمكون ملعقة وسط، ملعقة كبيرة مطحونة، ونصف كاس شاي ماء. نضيفهم على بعض ونحطهم على النار ونتم نحركها حتى نحصل على قوام مطاطي، ما سميك وما سائل كتير، ونرجع لكم. ورجعنا لكم اعزائي المشاهدين حتى افرجيكم القوام شلون بيكون مطاطي بهالشكل، ما سائل كتير وما سميك بهالشكل. بنجيب قماشة قطنية بهالشكل. انا جبت ورق المطبخ، بس هو ورق المطبخ ما يجوز، لازم يكون قماشة قطنية نظيفة. نسكب الخليط بهالشكل ونمدها على القماش بالشكل هاد. بنمدها بهالشكل وبنخليها تدفى شوي وبنحطها على صدر صغير. بالمساء بنحط على الصدر لتاني يوم الصبح. هذا للطفل اللي بعمر السنة وما فوق. أما للسنة من 6 أشهر حتى السنة بنخليه بس نصف ساعة، مو أكتر مو أقل. وكمان بذر كتان يفيد كمان للكبار. ناخذ منها ملعقة كبيرة، بنضيف لها كوب مي وعلى النار نغليها غلوة غلوتين، ويشربها منها باليوم مرة. بيستفاد كتير إن شاء الله. بتتموا تداوموا على هالدواء حتى بتلاحظوا الشفاء التام إن شاء الله. وكمان ما ننسى إنه لبذر كتان فوائد كتيرة، وأهم شي هي ترفع المناعة، وكمان بتقتل الخلايا السرطانية، عافانا الله وإياكم. إلها فوائد كتير سبحان الله. لا تنسونا الدعم باللايك والضغط على زر الاشتراك. إن شاء الله فدتكم يا رب. بأمان الله.